بركة في راسكم، الله يرزقكم الصبر. بركة في روسنا، فالك في راسك ناخذ هاد المصيبة. اسيدي الله يمسك بخير، عندك شي شغل سير ليه، فالك في راسك. انا كنعرف بحق الفراق، ولكن انتم تبارك الله عليكم صابرين، ما عندي ما نتساكم. ياك صافي كنتو دفنتوه بالليل مزيان، حيت اكرام الميت دفنوه. وشكون اخويا هذا اللي شتينا دفناه؟ طيب انت طلع لي في الوالدة. الوالدة؟ تواصلنا معاك الوالدين عمر عزيز. صافي صافي فهمت، بلاش ما تهزيهم، انت غادي نهزك نيابة عنهم بلا ما تعيط عليهم. وطلع في الوالدة. الوالدة. انا خانز. انا خنزير؟ لا لا، الويسكي اللي خنز هي محيا، فهمتي؟ المحيا بالماء وبال glaçons. اما انا ما هذه بنتك هذه، ايوا حشومه صاحبي، اخر التواخير راجل يتزوج ببنته. دابا الا ولدات اش بغيت يقول لك ولدها بولا بو جدي؟ اخر التواخير. يا هادي اخر التواخير. انا ضرني قلبي فيا نبكي، ولكن ما فيهاش الدموع. حورا تزوج بالبنت بحال هادي، تزوج بها راجل شيباني بحالك، ما زاد شيء، الزين باقي صغير. سيدي لا عندك شي شغل سير ليه. سعدي فرحي بوليدي ولا يحرت. تبارك الله تبارك الله تبارك الله، كون راك تمحنتي ليا كويتي. ايه واش لا ما دار؟ شلا ما درت، وانت يا امي شوفي، ها يدي انا فيهم ابو شنتو. الله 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 على وليدي الله، دابا نكمدهم لوليدي، يدياتك ما هماش ديال تماره. الله الله الله، ماهوش ديال تماره، اديال القلم، الله ينعل ما يحشم. وسير سير بركة من الهضرة، سير قول لي ساليتو الحرث؟ ويه واتي راه حصدنا وصيفطنا الزرع للدراس. تدوي معايا بالمعقول، انا ما سايراش نتمازح معاك هنا. تمازح؟ انا كنتمازح معاك، بقى ليا على المزاح هو اللي وتاني. ايوا دابا سيدي شوف انت دابا هاد الجواب ديالك اش تسميه؟ واش اللي ما مشى تتناص الشمس في السماء ومحزم بهاد الخطية غيبدا الحرث بقى يكملو. وليدي زهر، ياك وليدي وصيتك شحال من مرة وقلت لك تحزم وكون راجل. وعندك امي راه ديك الارض اللي لصق فينا عمارة وعامره حجر، ما عرفنا واش نحرثوها ولا نلعبوا مالا. وليدي زهر، راه وليدي حيت شحال هذا ما تحرتات، داكشي علاش عامرة حجر وصفه، وحنا وليدي راه حنا مباركين بيها. باركين بيها وباركين بيها يكون حرتناها بحجرها، ماشي جالسين كنقيو حجايره بحجايره وعاد زايدة هو بالنقير والتقنفيف. ما تقلق شي، دابا وليدي يا زهر ديك الارض تحرت وتفنن وتعود عاجباك. عاجباني وتعجبيني انت الا مشيتي انت وراجلك حرقتوها وبعدتو مني وعطيتوني الاتساع. تبارك الله تبارك الله على وليدي. هكا وهكا عاجبك ولدك ياك؟ على مالو اللي ما يعجبنيش يا الغالي. ما عرفت منين تيجيب هاد الهضرة كاع كلها بسلامتو. بسلامتو؟ اللي سمعك يقول لك كتهضري على شي مومو كيحبو. ايوا نيت الغالي، الدري ملي ولا تيقول هاد الهضور كلها صافي راه كبر. ايه اكبر من واهلي بالحق، راه كبر عف اللسان والشعكاكه، اما الكسده والعقل الله يجيب.